السلام عليكم. نتمنى تكونوا في افضل الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد كما كتشوفوا النوغا او نقدروا نسميوه، انا كنسميه صراحه سلو حيت كيجيني بحال السلو وساهل في الطريقه ديال التصواب ديالو. المهم خليكم مع الفيديو ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. المهم هنايا عندنا فواكه جافة، عندنا الكركاع 100 غرام ديال الكركاع، وعندنا اللوز خدينا تقريبا 150 غرام. وبالنسبه لديك الزريعه الخضراء فيها 130 غرام. خديناهم هنايا كنمسحوهم واحد شويه من الغبره ديالهم اللي كتكون في المحلات صافي، وكنديروهم في واحد المقيله وكنحمروهم. ما كنحمرهمش مع بعضياتهم، كنحمروا كل حاجه بوحديتها، اللوز بوحدو، الكركاع بوحدو، الزريحه بوحدهم. عاد درتهم هنايا في واحد البلاطو وخليتهم كيبردوا شويه باش غادي ندوز وغادي نطحنهم. بالنسبه للعبارات ماشي ضروري ديروا نفس القياس، غير هنايا كنحاولوا نغلبوا اللوز على الكركاع والزريعه. كيجي زوين في هذا النوغا. تقدروا تبدلوا العبارات، يعني تاخذوا العبارات اللي بغيتو، غير ما تكثروش الزريعه، حيت الزريعه الا كثرت بزاف كتولي كتمرر شويه، ما تكثروهاش، ما تكونش كثير. هنايا عندنا 50 غرام ديال الزبيب الحمر. هاد الزبيب البنات صراحه غالي شويه، ولكن فيه بزاف ديال الفيتامين، غني بالفيتامينات. تقدروا تعوضوه بالزبيب الكحل، من الاحسن ما يكونش داك الزبيب الابيض او داك السمامر شويه، من الاحسن داك الزبيب الكحل، معروف عليه حتى هو انه غني بالفيتامينات. وهنايا عندنا زبده لوتيس، كنديروا واحد 2 حتى 3 ديال المعالق كبار عامرين. هاد زبده لوتيس هي اللي كتعاون داك الخليط، هي اللي كتعطي القوام، هي والتمر. بالنسبه للتمر انتم غادي تشوفوا انا كناخذ هاد التمر هذا، من الاحسن هذا اللي تيكون رطب شويه، يعني بحال ميه. هاد الصغيور هذا الكحل هو اللي زوين فيه. كيعاون داك، لان كل الفواكه الجافه كلها ناشفه، فهذا هو اللي كيعاونها باش انها كتخلط في الخلاط وما كتبقاش غير لاصقه. هنايا خديت هذيك التمر غسلته، قطعته طريفات صغيورين كما كتشوف، وحتى ديك الزبيب حتى هو غسلته صافي. هنايا بالنسبه في الخلاط درت في الاول غير زبده اللوتوس مع التمر، وغادي نطحنهم مزيان حتى تولي واحد العجينه اللي هي ليس. هانتوما كما تشوفوا في الروبو كنطحنها مزيان، تتوشيها بيدك، ما خصش يبقاو فيها طروفه ولا شي حاجه، لان هذه بحال واحد العجينه هي اللي غادي نخلطوا بها ديك الفواكه الجافه. صافي هنايا ديك الفواكه من بعد ما بردت صافي كنجيبها كلها وكنفرغها في الروبو فوق ديك لاباط ديال التمر وزبده اللوتوس. شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي، صراحه واحد الالوان فاش كتكون كتخدمها كتحس بالمتعه، واحد الالوان غزاله، خصوصا فاش كتزيد ليها التمر. هاد الميلونج ديال الالوان اصلا هي كتجي، هي فاش كتوجد كيجيو فيها هاد اللوينات هادو، كيجيو مفرقين، تكونوا ديجا شفتوهم في الصور. صافي هنايا كنوضع كلشي، وديك لاباط راها لتحت نحاول هنايا نحرك بواحد المعلقه، نخلط بواحد المعلقه، عاد نبدا نطحن باش ما يبقاش داك الروبو كيدور في الخواغي مع ديك التمر، حيت داك التمر راه لاصق لداخل. حركوا مزيان بواحد المعلقه، خلطوا داكشي داك المزيج، عاد بداو كطحنوا. هنا انا كنطحن وانا كنحبس وكنحل وكنخلط، كنحل وكنخلط حتى كنحصل داك القوام اللي بغيت. حنا هنايا خليناهم في التستين شويه، يعني بحال غير مهرمشين واحد شويه. زدنا هنايا شويه ديال الزنجلان، وعاودت غير دورت غير باش داك الزنجلان باش تدخل فيهم كامل، يعني في الخليط كامل. شو كيفاش كتجي صراحه غزاله غزاله واما المذاق روعه، غير جربوها. وزائد انها بلا انها مذاق ديالها زوين ولا سهله في التصواب، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. انها غنيه بالفيتامين، سورتو دابا في رمضان. وحده في السحور بركه، الواحد يقدر يتسحر غير بطريف، راه كتعرف النوغا كنقطعوها طريفات، غير وحده في الفطور مع في السحور مع كاس ديال الحليب وغزاله. صافي هنايا غادي ناخذ واحد اللاطه، غادي ندهنها بالزيت، زيت مزيان، وغادي ندير عليها بابي كويسون. الا ما دهنتهاش بالزيت هاد بابي كويسون فاش غنكونوا كنطلقوا النوغا بحال هكا راه غادي يبقى تيطلع. بالنسبه للمعلقه هنايا راه دهناها بشويه ديال الزيت، الا لاحظتوا راه كاين واحد الطبسيل ديال الزيت حدانا، كنغطسوا ديك المعلقه فيها وكنحاولوا نضغطوا على ديك النوغا.
وفاش يعني كيف غير في ديك المرحله الاولى، من بعد ديك فاش كنفرغوا ديك النوغه كامله، من الاحسن تخدم باليد، كتبقى ديك الاصابع كنديروهم في الزيت وحنايا تنضربوا عليها بحال اللي كتشوفوا في لا فيديو. وفي الاخير كنكمل عاوتاني بالمعلقه. المهم تبقى عندك ميزانك، مره بمعلقه مره يدك، هي في الاول كتبقى كتلصق، ولكن من بعد كتعطيك الطوع وكتولي كتطلق واحد الزيوت كما غادي تشوفوا في لا فيديو. ديك الزيت كلها ديال ديك المواد ديال ديك الفواكه الجافه كتطلق ديك الزيوت الاساسيه ديالها كلها، زيوت صراحه مغذيه. شوف كيفاش كتولي هنايا كتبري. صافي ملي غادي نساليوها كامله وغادي نحاولوا انا كنضغطوا عليها مزيان باش كنتبتوها باش كتشد في بعضياتها. غادي ندير لها هنايا السلوفان اون كونتاكت مزيان، كما كتشوفوا كنحاول نعاود نبرك عليه بيدي باش ميبقاوش كاع ديك الفقاعات ديال الهواء. وغادي ندخلو للثلاجه لمده 2 ساعات حتى 3 ساعات حتى 4 ساعات. كل ما بقات في الثلاجه كتشد القوام ديالها مزيان. صافي هنايا من بعد ما دازت ديك المده خرجتها من الثلاجه، حيدتها من الغطاء حطيتها فوق الرخامه كما كتشوفوا. صافي هنايا الامر ساهل، كنحيد لها ديك السلوفان، ما كتكون لا كتلصق لا حتى شي حاجه، كتكون غزاله زعما ما تتعاون القوام ديالها. صافي هنا شاده راسها مزيان، داك الزيوت ديالها وداك زبده اللوتيس وديك التمر كله صافي تجمعت ولات يعني قويصها. هانتوما كما كتشوفوا حتى البابي كيتحيد بسهوله. طبعا كل ما كان الكميه كثيره كل ما كتجي غليظه، ولكن انا بالنسبه لي هذا القياس هذا مزيان. هي راه دغيا كتقام، راه غير طريفات صغيرين منها نتوما كما كتشوفوا كنقطعوها غير طريفات صغار، طريف صغير منها راه تيقام، وراه غير طريف تبارك الله راه كيعادل بزاف ديال المواد نقدروا ناكلوها بما فيه من ديال الفيتامينات. صافي هنايا غادي نحاولوا كما كتشوفوا كنقطعوها طريفات صغار، وكيكون هذا هو الشكل ديالها ملي كتقطع، ما كتجيش غليظه بزاف كما كتشوفوا. هنا راني كنحاول نشد لي عرفتي اللون فيها واحد اللون غزال، راه هذاك اللون اللي بان لكم في التصاور في الاول راه هو اللي فيها. مي هنا مع الظلام وفي الليل ما كنحاول انا كنقلب على انني نشد داك الالوان كاملين والو، حتى في الاخر عاد درت الفلاش وصورت عاد تبانت يعني الصوره الحقيقيه ديالها. صافي هنا كما تشوفوا كل طريف تنديروه في السلوفان وتنشدوه مزيان، لان مزيان ضغطوا داك السلوفان مزيان باش علاش كندير لها السلوفان بحال هكا حيت ديك الزيوت ما تنشفش. الا ما درناش السلوفان غتنشف ما غاديش تبقى مزيانه. صافي هنا الطريفات كنقطعهم عشوائيا، هنا صغيورين شويه هادو اللي شفتو دابا ديال ولدي هو كيلعب بهم هنا. المهم صافي كنديرو ديك السلوفان وكنديروها في بواطه وكنحتفظوا بها في الثلاجه مده طويله. هنايا فاش صورتها درت ليها الفلاش عاد بان الصوره الحقيقيه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وبالصحه والراحه.